يا بعد العافية ايش خيرك تلوجين؟ يا بعد العافية ايش خيرك تلوجين؟ وجعت قلوبنا وبس الله يستر. يا مثغر اللي ما بطل دللول ايش عجب الحكاية من مشقوة تنجر. يما المالوم من ضحكته يخاف، وجه البيت قبل وجوهنا اصفر. اذا مو شفك يلن بيتنا انتي تروح امه يحس ببيتهم بر. وعنك راح اسولف بالحكي الجاي، قلك الله على وصفك قلني يقدر. الشمس شنو الشمس من مغربتنا فنها تقلد امه وليله تسهر، وشنو القاع تفتر مره باليوم وضمن الصبح لليل تفتر. ركض قضت عمرها الهذا والذاك، هسه على النفس ما عاد تقدر. ترى عليك المغذي توارد وياي، تقابلنا ومن اللي يبكي لك اكثر. الحراره اللي بالمغذى هاتنا عليك، الازرق لو نحطه بروحنا احتر. يعني يا للبشر قبل ما ذا مات وتجي له القبره مو هو اللي يجيها، التجي له بنومته تبوسه وتغطيه ترى بتابوت فشله يشيل بيه. الوقفت لعمر يم عتبه الباب يجي الباب القبر يوقف عليه. بعد ياهل تقول له شبيك تعبان وتصعد له الدعاء بشف ايديه. وبعد ياهل تحل شيلتها الغروب ويحل باب السما الخاطر بكيه. نبض قلبه وقف من شدة الخوف، ورجعت لي النبض رجفات يديه. عمر تحضني ما دفعتني فد يوم، وهسه الكرسي يتفحم نجيب. إلهي انطيها حيل الفاقدة الحيل، صحة بلا يوم ما اشتهي. سلامتكم.